سمعتوا بحياتكم عن أهل علموا ابنهم يحكي عن طريق كتاب؟ سجلوه بكورس لما كان عمره 2 سنين ليتعلم القواعد والحكي؟ لغتكم الأساسية يلي هلأ انتو بتحكوا فيها تعلمتوها عن طريق كتاب؟ أكيد لا. طيب كيف رح نقدر نحكي؟ بهذا الفيديو رح نعرف كيف. معكم هالة الزيات، مدربة على اللغة العربية باللهجة العامية السورية. أنا بظن إنه هاي النقطة هي الأهم، وهي أحد الأسرار لتعلم أي لغة. شو هي هاي النقطة؟ المفتاح للحكي بطلاقة وسهولة هو الاستماع. 2 الاستماع. 3 احذروا شو هو الاستماع. وقت تستمعوا كتير رح تتعلموا مفردات جديدة، واستخدامكم للقواعد رح يكون صح بشكل أوتوماتيكي. رح تقدروا تفهموا أسرع ومن دون تفكير. فينا نقول إنه الاستماع هو مثل السحر للحصول على لغة عربية ممتازة. عادة نحن لما بدنا نتعلم أي لغة بنسجل بمعهد، وأي شي بيعملوا إنه بيوزعوا لنا كتب وبيبلشوا يعلمونا القواعد والأحرف وما إلى ذلك. وكل ما نخلص مستوى بناخد كتاب جديد، ومع كل الكتب يلي نهيناها ضل حكينا بطيء وفي كتير أخطاء، ولما بدنا نحكي منفكر بالقواعد، وهذا هو السبب يلي عم يخلي حكينا بطيء وفي أخطاء كتير. لهيك إذا بدنا نتعلم فعلا اللغة بشكل صحيح لازم نعتمد على الإذن مو على العين. المشكلة هي لما نركز على القراءة والكتب لنقدر نحكي، وهذا الشيء غريب فعلا. كيف التركيز على القراءة والكتابة ممكن يساعد الشخص إنه يحكي؟ يمكن تتفاجئوا، بس أغلبكم بيعرف قواعد لغة عربية أكثر من أغلب العرب بسوريا ولبنان ومصر، لأنه نحن ما منركز على هالأمور كتير. نحن تعلمنا لغتنا العربية عن طريق الاستماع لما كنا صغار، وهاد يلي لازم تعملوه لتقدروا تحكوا لغة عربية بشكل مريح وسهل وبطلاقة. اسمعوا شي سهل تقدروا تفهموا حتى تلقطوا منه الكلمات والأسلوب، وفي حال كان التسجيل صعب لازم يكون معه النص مكتوب. خليني أفصل لكم شوي شو اللي لازم تسمعوا. أهم شي إنكم تسمعوا شي سهل ومناسب لهدفكم. شو بقصد بإنه لازم يكون سهل؟ لازم تقدروا تفهموا على الأقل من 80 ل 90% من الملف الصوتي أو الفيديو من دون ما توقفوا كل شوي وتدوروا على الكلمات الجديدة. مثل شو ممكن نستخدم؟ ممكن فيديوهات من على اليوتيوب، ممكن مسلسل يكون دراما والكلام فيه واضح، بس أهم شي إنه يكون مناسب لمستواكم، وفي حال كان صعب شوي يفضل إنه يكون النص مكتوب لتقدروا تفهموا الحكي موجود. ولازم نخلي عنا باليوم نشاطات استماع كتيرة. نحاول نسمع بكل الأوقات يلي عنا. اسمعوا وقت تفيقوا الصبح، انتوا عم تشتغلوا، انتوا بالسيارة رايحين لمكان شغلكم. المهم انه تستغلوا جميع اوقاتكم بالاستماع، ومع التكرار والمتابعة والجهد على المدى الطويل رح تحصلوا على نتيجة ما كنتوا بتتوقعوها لو كنتوا عم تتعلموا بالطريقة الأكاديمية. رح نحكي عن هالشي بشكل مفصل أكتر بالفيديوهات الجاية. وهيك بنوصل لنهاية الفيديو عن النقطة الثالثة: تعلموا اللغة بالسماع مو بالنظر. فيكن تستخدموا مثلا هاي الفيديوهات لهذا الغرض حاليا. المهم إنكم تسمعوا اللغة يلي بدكن تتعلموها. ما تنسوا لايك وشير واشتراك بالقناة، وبشوفكن بالفيديو الجاي.